Today's lesson will start from Alam Yaku Nutfatan min Mani Jumna. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam Yaku Alam yaku Nutfatan nutfatam min Mani Jumna. Mim min Mim. mimma min mim Join the min meme, sister Fire. Mim Mani mimma maniji Yumna. yumna ثم كان thumma kana علقة alaqatan ثم كان thumma kana علقة alaqatan علقة alaqatan فخلق فخلق فسوى فسوى فجعل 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 منه الزوجين الذكر فز منه منه الزوجين الذكر زوجين ذكر زوجين الذكر زوجين الذكر Join the noon with zal. نذكر نرذكر نذكر نرذكر زوجين الذكر زوجين الذكر زوجين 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 ذكر ذكر زوجين الذكر زوجين الذكر Good. والأنثى والأنثى أنثى أنثى أليس ذلك أليس ذلك بقادر بقادر على على أن يحيي أن يحيي الموتى. الموتى Good. Okay. ألم يكن ألم يكن نطفة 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 من مني من مني يمنى يمنى ثم كان علقة علاقة فخلق فخلق فسوى
فسوى فجعل منه فجعل منه الزوجين الذكر زوج زو زوجين الذكر زوجين الذكر زوجين الذكر زوجين الذكر والأنثى والأنثى أليس ذلك أليس ذلك بقادر بقادر على على أن يحيي أن يحيي الموتى. الموتى. Good. Okay. Is it enough? Yes. Okay, so it is enough for today. We'll meet on Monday now. Goodbye. Allah Hafiz.